شوف شلون ركب مثلا شلون شوف هذا شوف شلون زبط. أول موجود لزق تحت، فكر أول واحد ركب يلزق، بعد ركب هذا فوق، بعد فوق في تعتيت يعني عشان ما يطلع هذا تاني. صح مثلا؟ هذا جولد واجد غالي، هذا مو عادي جولد، هذا خصوصي إيطاليان. هذا رقم واحد إيطاليا. أول في إنجلند الحين إيطاليا. هذا رقم واحد. هذا ما يقعد كثير سنة يعني ما يجي خراب. صح؟ هذا ما يجي خراب. هذا نفسه جولد مال الشيخ. ما يعرف فرنسي مو فرنسي يعني، فرنسي واجد غالي أكثر. هذا مو فرنسي يعني. المهم هذا ما يجي خراب، هذا يقعد. إذا أنت ركب مضبوط ما يجي خراب. لازم تركيب زين عشان ما يجي خراب سرعة. صح مثلا؟ سيركب مضبوط. لازم تركيب 100. الحين لا لزق هذا كله وبعدين سويه سيدنا. نعم. الحين ما يبين بس. خلص هذا بعدين نشوف. الحين تبين كسرة لكن متى هذا لزق زين بعدين ما يبين كسرة. هذا كسر لسه ما يسوي. لسه ما يزبط. هذا بعد شوف انت شلون هو يزبط 100. مهندس. لا مهندس هذا ما شغل. ما شاء الله ما شاء الله. هذا من شوف هذا شلون يجي نظيف. شوف ما شاء الله الله يعطيك العافية. سوى الشغل كله. مهندس صلاح ما شاء الله. واللحام هذا من نص. نعم واجد زين. الشكل يجي. شوف كمان ما شاء الله جزاك الله. شوف يا سلام. هذا يجي ورا سيدنا ما شاء الله. السيك. 100. شوف هذا يا شلون يجي. ما شاء الله جزاك الله. تقدر تسوي كرسي تنقول الحين خلاص يجي نفس هذا. نعم. لا انت كمل عشان ابين. هذا كمل. ما يسوي. هذا واحد طرف كمل. هذا فيديو كامل هذا عشان جماعة بين. شوف ما يبي مشاكل. هذا 100 يجي ما شاء الله.
في نقشة وين صغير تحت هذا كله هذا داخل. ما شاء الله. شوف شوف شلون جماعة، شوف هذا نفس الذهب يطلع. شوف مهم تركيب، لازم تركيب زين. ركب هذا كله مجون، اي شيء هو يبي لزق لازم يبي يركب كله زاوية كل مكان. ما يصير اي كلام في موجود وفي ما في موجود، هذا ما يصير يا مسلا. شوف هذا شلون وين صغير تحت هذا ما شاء الله ما شاء انت ودي داخل هون. الله. شفتوا ذا؟ ليش؟ عشان هذا واجد غالي ورق، هذا مو رخيص. لازم يبي لازم سوي استعمال، ما يصير هذا يومي. استعمال هذا كله يستعمل. ايوه انت شيل فوق هذا هي داخل حفر. شوف شلون، شوف يا جماعة شلون يجي شكل، شلون نظيف. ما شاء الله ما شاء الله. لسه بعد يجي أكتر من خلاص هذا. بعدين انت هذا شوف بعدين شوف شوف نظافة. شوف نظافة ما شاء الله. بسم الله جزاك الله. الحمد لله. في بعد فوق يجي كيميكال كمان عشان يبي يمسك قوي كمان، صح؟ ايه شوف نسوي نبدأ بقطن.